شنو ما حد؟ طب انا ها. راح اقول لك شغله. ايه. انت مو عندك اصدقاء هواية؟ ايه وايد. اريد اروح اقنعهم هاي. اي والله عم ذكرت، خلنا اروح اقول ايش لهم. فيك فاهد؟ بس عوف المسدس لا تلعب، اركض بسرعة، يلا يا ابني. اقول لك خلنا نروح هاي الملاعب بعد شوي. لا، نروح ذيك السنتبول. كيفك؟ يلا. الحين وينهم صاحبهم؟ هذول واقفين. اقول لكم جبت لكم عرض اسلحة، انتم مو صار لكم ساعة تدورون؟ اشتريت المحلات، احنا جايين نبيع. يلا. انا وابوي. يلا نشتري. تشترون؟ متأكدين؟ جايبين ايديات؟ يلا امشوا. ما عندي عيدية، خلنا نروح اقول لابوي. انا ايش عندي؟ طب ما عندي عيدية، خلنا نروح اقول لابوي يعطيني عيدية حتى اشتري مسدس وياهم. يلا يلا خذ، جبت لك. وقف حبيبي، هذا ب 15 لك ب 10، جيب لي 10. هذا بإيش؟ هذا لك ب 5، يلا روح حبيبي. ها شلون العرض؟ ها، شوف. يلا يلا، فتح الباب وطلع. يلا روح يلا. اقول لك انت بعد مو عندك جماعة. إيه، عندي بعد روح هواي. النوم، يلا روح. هسه خلنا نرتاح. لا ارتاح، شو نسوي انت عم ما مش اقول لك هم نجيب بعد ها؟ ايه بس روح اركض اركض. خير من الله. ابو جويده، سوينا الكليتشه، وين هذا الوضعية وينها؟ هي المرأة بحال كليجة ابو علي ملتهية وعلي وعندها هذا الطفل هم صار له كم يوم مريض. شنو السالفة عمي؟ الكليتشه نشوفها بس بالعيد، صديق كذا. شو اسوي؟ اقول لك شو اسوي؟ جوان المن جاي عليك غير على مود الكليتشه. هسه انت جاي علي على مود الكليجة. جاي الكليتشه بس بالعيد نشوفها يا اخوي. نطلع نعايد وناكل نشبع. بابا اعطيني عيدية، خليني اشتري صحباني. شو عيديه؟ مو الصبح حطيتك بابا عيديه. بابا اعطيني فلوس اشتري صحباني. ايش تشتري؟ ملاعيب شغلات؟ هاي ملاعب مال عيد. خما تشترون مسدسات وهاي الشغلات. يلا عمي. أبو أبو علي. علي ما تقول لي اشتري ملاعيب عمي، مو مسدسات. هذا ابنك يشتري مسدس. يشتري مسدس وسكشن. يا اسوي له ذا بنفس المسدس يا ابو جواد. هاك بابا هاي 25، ليش؟ اشتري ورجع لي الباقي. يلا بابا حبيبي يلا. انت عم صدق تحكي؟ غير حال حال الاطفال يا ابو جواد. ابو علي هسه انت ايش عليك بالاطفال؟ الاطفال لو هذا يمنع ابنه وذاك يمنع ابنه، ما صارت هاي اللي صار. شو يصير؟ ابو علي فقس له عين واحد، تخلص انت زين. هسه عوفه، هو انفكست عينه، شو يصير بيك تاليها؟ يابا هو بالعيد. ابو علي بالعيد ولا غير العيد انفكست عينه، اقول لك شو تحصل؟ انت صدق تحكي؟ ترى والله العظيم تظل تعض اصبع يا الندام. اخوي هسه تقول يا الله يا ابو جواد، يا تقول يا أخوي، الله. أنا هسه احنا قاعدين يمك احنا. عمي شوف الصحة اللي تحكي، التلفزيون اللي يحكي، منعوا اطفال كام يا معودين، بس وانا اعتب عليك، اعتب على التجار اللي تستورد هذا وتحطه بيد الجهال وبيد الشعب، عم يا عافية، انت اعتب على ذولا، والله تعتب عمي. علي. والله انت كلامك عمي صحيح. اعتب على ذولاك وهم اعتب عليك، زين اذا ذولاك جشعين وعلى مود الفلوس يجيبون بهالمسدسات ويشمرونها، زين احنا نأيدهم يا ابو علي، نأيدهم. والله كلامك صحيح. كذي- يلا. كذي. ان شاء الله ان شاء الله ماكو الا الخير، بس قول يا الله. انت كلامك صحيح. الله انا على مودك يا اخويا، انت هسه انطيته صحيح واشترى. يا اخي خلي يمنعون الاستيراد مال هاي الامور، خلي يمنعونه. هسه شنو هي؟ ما تقول لي لمونه. اسلحة للبيع، اسلحة للبيع. بس اصبر، عوف هاي تلك الاسلحة دور تربايه، إيه، اركض تعال يلا حتى نبيعها، اركض. هاك هاك ذهبي جبتي. عافية. يلا يلا صفوا صفوا، اسلحة جدد، اسلحة حيل، حيل، جدد. حيل، صحيح، حيل. للعيد للعيد، جديدات، اسلحة للبيع، اسلحة للبيع، ملاعيب للبيع، اسلحة نارية. السلام عليكم. هلا حبيبي. هلا جبت. قاعد خرج كبير. انت عم ابوك شو يشتري؟ والله تاجر هذا 25، يلا روح، انت شو تريد؟ شكرا عمو. فوق فوق. هذا. لا لا هذا هذا غالي. ب 20. هذا هذا مسدس. يلا روح روح. ورني. 6 6 الباب وياك. لا فلوس خير من الله. ايه خل اصيح اسلحة نارية، اسلحة نارية. ايه راح اصيح. ايه يلا، نعم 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 نعم. اسلحة نارية، اسلحة نارية، ملاعيب. هات هات هات، انت مو اشتريت؟ يلا اطلع برا، اطلع برا، يلا يلا. صيح، صيح. يلا اسلحة للبيع، اسلحة للبيع، مال عيد اليوم، جدا جدا. يا جيب فوق فلوسك. فوق هاي كيفك. هذا فلوس. يلا عمو. يلا يلا يلا. هلا. يلا اعطيني اعطيني فلوس. روح دمي الراس، يلا طب جو، يلا طب جو. صار لي ساعة بيع. هذا والله.